السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة برهم. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل الكنافة بالموز. الوصفة دي من الحاجات الغالية جدا، بتتباع بره في محلات غالية. احنا هنعملها في البيت بأقل التكاليف، وهنشوف الوصفة هتتعمل ازاي. طبقة الكنافة، طبقة الكريمة، طبقة الجيلي، كل ده كله بتفاصيله. يا ريت تتابعيني لآخر الفيديو. تعالوا كده نشوف مع بعض. هنقطع قطعة من الكنافة بالموز، هنشوف شكلها عامل ازاي، هل هي متماسك او لا. الترانش ده او السكينه بتاعت الحلويات، هبدا ان انا اقص كده جزء كده منها. هبدا اشيل كده بالشكل ده. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما قطعنا القطعه طلعت بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. الكريمه عندي متماسكه، الكنافه، الجيلي، طبقات الموز اللي موجوده بين الجيلي وبعضه. يا ريت تتابعيني لاخر الفيديو عشان تشوفوا الوصفه دي اتعملت ازاي، عشان تشوفوا كل التكات بتاعتها وكل التفاصيل. تعالوا نبدا يلا الفيديو. معايا الكنافه، انا قصاها كده زي ما انتم شايفين، مقطعاها صغير جدا وسبتها تاخد الرطوبه بتاعه شوفوا حتى لما بفركها بتتكسر مني، وسبتها تاخد الرطوبه بتاعه الهواء المطبخ اللي احنا قاعدين فيه بالشكل ده، تنشف. ليه؟ عشان ما تاخدش سمنه معايا كتير، وفي نفس الوقت ما تغيبش معايا في السوا بتاعها. انا عندي هنا نص كوبايه سمنه ومعاها معلقتين كبار زيت. هبدا ان انا اخلط المكونات دي مع بعضها. هجيب صاج كبير واسع، هجيب الصاج بتاع الفرن ده، هنزل بيه، يكون كبير كده وواسع. هنزل على الكنافه كده، انزل بالكنافه بتاعتي كده. ده نص كيلو كنافه. هديله نص كوبايه سمنه، معلقتين كبار زيت. هشرب الكنافه بالشكل ده كده، هفركها بايدي، هشرب الكنافه حلو بايدي. هتاكد ان كل حاجه اتشربت كده، السمنه دخلت بالشكل ده كده الكنافه بتاعتي. وبعد كده هفردها. الكنافه عندي اتشربت من السمنه بالشكل ده، هبدا اوزعها على الصاج. معلقتين الزيت اللي انا حطيتهم مع السمنه، معلقتين زيت ذره، لان الزيت بيعمل يخلي الكنافه مقرمشه ويديلها لون بسرعه، ما يخليهاش تنشف مني وتعضم مني في الفرن اثناء ما انا هسويها. انا هحطها تحت الشوايه كل فتره وفتره، اقلب الكنافه علشان خاطر تاخد اللون واحد، ما يبقاش في حته بيضه وحته لونها احمر. هندخلها دلوقتي تحت الشوايه تاخد لون، وهنبدا نكمل معاكم بقيه الوصفه. اول ما تبدا تحمر وتبقى تاخد اللون الذهبي ده كده، ببدا ان انا اقلبها، وخليني دايما اقلب فيها عشان خاطر ما تحرقش مني، وفي نفس الوقت ما تبص مني. انا كده هبدا ادخلها تاني وافضل استمر في التقليب بتاعها، وانا احطها تحت الشوايه. خلي عينك عليها على طول لانها بتحمر بسرعه زي ما انت شايفه كده. هقلبها واحطها تاني. بعد ما طلعت عندي من الفرن بالشكل ده كده، بخدلها اللون الذهبي ده كده، وخدته كله بقى لون واحد موحد اهو. ما ازودش عن كده عشان ما تمررش معايا وما تتحرقش مني. هبدا ان انا عندي شربات تقيل بارد، كوبايه سكر، وثلاث ارباع كوبايه ميه، وعصره ليمونه، اول ما وشويه فانيليا صغيرين. اول ما يقعدوا عندي على النار بالشكل ده كده، هبدا انزل بيهم على الكنافه وهو بارد مش سخن. هسقي كده الكنافه بتاعتي كده، واقلبها مش هكتر عشان انا مبحبش الحاجه الحلوه قوي. هكمل كده قلبتها، هكمل بيها كده العسل كده بتاعها بالشكل ده، واقلب. في الاثناء دي انا محضره صينيه مقاس 28 من اللي هي بتتفتح وتتقفل، عشان خاطر احط فيها الكنافه وهي سخنه كده. عندي الصينيه دي مجهزاها كده، هبدا انزل بقى بالكنافه كده عليها. نزل كل الكميه بالشكل ده كده، وهضغطها. بعد ما عملتها كده، هبدا ان انا اساوي بقى، واضغط عليها كده، اكبس القالب بتاعي كده بالشكل ده واساوي.
واسيبها تبرد تماما. بعد كده ابدا اعمل الكريمه. بعد ما كبسنا طبقه الكنافه في الصينيه بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، هبدا اعمل الكريمه. هسيب الكنافه ترتاح في التلاجة تبرد تماما عشان خاطر لما احط عليها طبقه الكريمه ما تسيحش مني. مقادير الطبقه التانية عندي: الكريمه، معايا كوبايه لبن متلج جايباه من الفريزر، معايا 3/4 كوبايه كريم جانتيه بودره خام اللي هي المتحده، ممتازه جدا واستعمالاتها حلوه جدا، ما بتسيبش ولا بتسيل منك ابدا، يعني من انضف الكريمات. معايا معلقه ونص صغيره سكر، مش هستخدم سكر كتير عشان اللبن بيبقى فيه طعم الحلاوه وبيبان فيه، زائد ان الكنافه فيها كميه شربات. معايا فانيليا سايله، معايا علبه قشطه، ويستحب تكون قشطه بلدي، ما تكونش قشطه اللي هي المعبأه دي او اللي هي بتيجي جاهزه دي، بس المتواجد عندك استخدميه. هنبدا ان احنا نضيف كل المكونات دي مع بعض. ابدا اضيف الكريمه عندي كده، ابدا اضيف اللبن عندي متلج جدا، واحط معلقه ونص صغيره سكر، استخدم فانيليا، احط حاجه بسيطه جدا منها اهي كده. ابدا اخفق المكونات دي مع بعض. القشطه هحطها في الاخر، بعد ما اخلص خفق الكريمه هحط القشطه في الاخر. ابدا اخفق المكونات بتاعتي بالشكل ده كده. بدأت عندي الكريمة تتقل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا هضربها كمان ضربة عشان خاطر انا عايزاها تبقى سميكة جدا، عشان خاطر لما اجي اقطع الكنافة تبقى عندي طالعة قطعة مستقيمة متبقاش فيها اي سهولة. الكريمة عندي زي ما انتوا شايفين كده شبعت خفق وجامدة شوية عن الكريم جانتيه اللي انا بستخدمه للحلويات العادية، عشان خاطر لما اجي اقطع الكنافة بتاعتي تبقى القطعه طالعه كويسه معايا، متبقاش الكريمه سايله مني. في الحاله دي هبدا بقى ايه، احط علبه القشطه بتاعتي. هبدا اضيف علبه القشطه على جنب كده، مش هحطها على الكريمه مباشر، اهي على جنب عشان ما تهبطليش الكريمه بالشكل ده كده. هضرب اديها ضربه كمان معايا بالشكل ده. احاول ادخلها في الكريمه من غير ما اهبط على نفسي، احاول ادخلها في الكريمه من غير ما اهبط على نفسي. بعد ما خفقت القشطه مع الكريمه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، والقوام بتاعها سميك جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، هبدا ان انا انزل بيها على الكنافه، واكون اتاكدت تماما ان الكنافه بردت معايا عشان ما تسيحليش الكريمه. ابدا انزل عندي بالكريمه كده على الكنافه كده بالشكل ده، ابدا اسوي. القوام بتاع الكريمه تقيل معايا، وده المطلوب ان هو يكون تقيل ما يكونش خفيف، عشان خاطر لما اجي احط عليه الجيلي ما يسيلش مني ويبقى مديني قوام حلو في الكنافه. ابدا اسوي بالشكل ده كده عشان خاطر لما اجي احط الجيلي يبقى عند السطح بتاع الكنافه عندي متساوي بالشكل ده كده. اي حته فيها زيادات هسوي كده. همسح بقى الزياده دي بمنديل مطبخ عندي. هجيب المنديل بالشكل ده كده وهمسح كل الحروف اللي موجوده. بعد ما مسحنا الركام بتاعه الصينيه بالشكل ده كده ونضفناها تماما وسوينا الكريمه، هبدا ادخلها التلاجة تشد معايا شويه. في الاثناء دي هبدا احضر الطبقه الاخيره.
طبقة الجيلي الأخيرة معايا معلقتين كبار سكر، معايا 2 باكت جيلي فراولة. هبدأ أضيف الجيلي بالشكل ده كده. حطيت 2 باكت جيلي فراولة، هضيف عليه 2 كوب مية سخنة مغلية بتغلي بالشكل ده كده عشان ادوب الجيلي. ودي تاني كوباية اهي. هبدأ ادوب الجيلي بتاعي بالشكل ده كده، ادوبه تماما خالص، ميكونش فيه اي حاجة خالص. بعد ما ادوبوه هسيبه يبرد تماما. بعد ما يبرد خالص ويبدأ يخش في مرحلة التماسك، هبدأ ان انا اضيفه على الكريمة. بعد ما الجيلي عندي برد بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، هبدأ اضيف طبقة بسيطة جدا على طبقة الكريمة اللي انا عاملاها بالمعلقة كده، حاجة بسيطة جدا عشان خاطر لما اجي احط الموز يمسك في الجيلي وميبقاش عامل فاصل ما بين طبقة الكريمة وطبقة الجيلي. هحط حاجة بسيطة اوي يعني مش هكتر. بالشكل ده كده هبدأ اضيف بعد كده هدخلها التلاجة تشد شوية، حاجة بسيطة قوي. وبعد كده هحط الموز عليها واضيف بقية الجيلي. عندي طبقة الجيلي اللي انا حطيتها الضعيفة جدا البسيطة ديت بدأت مسكت اهي، بس ما مسكتش قوي. هبدأ ان انا ارص قطع موز، هبدأ ارصها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، داير داير كده. هكمل بقيه الصينيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هرص الموز كده وهكمل بقيته وهضيف عليه الجيلي في الاخر. بعد ما رصينا الموز بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، هنبدا نضيف طبقه الجيلي الاخيره. نبدا نضيف طبقه الجيلي بالشكل ده. نغطي الموز كده عشان خاطر يتغلف بالجيلي ما يسمرش معايا. احط بالراحه عشان ما بوظش اللي انا عملته. بعد ما خلصنا طبقه الجيلي الاخيره هنبدا ندخلها التلاجة من تحت الفريزر. ما تحطهاش في الفريزر يا جماعه. وبعد كده لما الجيلي يجمد خالص هبدا ان انا اقدمها ان شاء الله. بعد ما بردت عندي الكنافه بالموز زي ما انتوا شايفين، والجيلي عندي جمد بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، هبدا ان انا اسلك الجناب بتاعتها واطلعها من القالب بتاعها. معايا سكينه كده بالشكل ده. هبدا ان انا اخد الجنب كده وانزله للاخر وامشي داير كده بالصينيه. احاول انا اسلك كل ده بحيث ان هي ما تتفتش مني كمان. بعد ما طلعنا الكنافه بالموز بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم دوت، طبقات الكنافه باينه قدامنا حلوه ازاي. اللون بتاعها ذهبي متماسك، والكريمه كمان متماسكه، والجيلي كمان بالموز ممتاز جدا. يا ريت النهارده الوصفه تنال اعجابكم، ويا ريت تعملوا اشتراك للقناه. اللي ما عملش اشتراك يعمل لي اشتراك، ويا ريت تعملوا لي لايك عشان خاطر يوصلكم كل ما هو جديد. وبالهنا والشفا.